يبقى انا كان عندي حق. انت امبارح كنت بتمثل انك كويس، عمال تضحك عليا تاكل بعلي حلاوه تحسسني انك مبسوط، بس ده ما ينفعش يا شريف. على فكره لما قلت لك الصبح اني كويس كنت كويس، ما كنتش بضحك عليك. وايه اللي حصل؟ ايه اللي جد؟ مفيش حاجه. يمكن بقى تصبيره طارت. والنبي عبد الحميد انا مش فايق لك. طب عايز اسمعك. عايز تسمع ايه يا عبد الحميد؟ عايز تسمع ان اكتشفت ان حياتي دي ملاش اي 30 لازمه؟ عايز تسمع ان اللي راح فيها زي اللي جاي؟ يا اخي على ابو الاختام اللي مش مخليني عارف احب ولا حتى عاتب واعيش. طب والله العظيم انا لا عارف الومها ولا عارف ازعل منها ولا عارف ازعل من نفسي. وانا اصلا حبيتها ولا لا؟ والله ما عارف. بس انا عارف يا شريف، الحب مش بعيد عنك، اللي ناقصك بس انك تحب نفسك شويه. والنبي انا مش عيل صغير عشان تصبرني بكلمتين. على اخويا ما بصبرش حد، لا هيصبرك هو التصبيره. علشان اريحك بقى، التصبيره دي كانت صاحبه جدعه. كانت ليه؟ مش عارف. انا برضو عارف. مش قلت لك الحب مش بعيد عنك؟